مساء يا اخوان، مساء الحيوية، مساء الاحساس. عدنا والعود احمد، عدنا وعاد لكم الابداع، عدنا ونحن في قلب الرياض. محدثكم ما لها دخل. مساكم الله بالخير. طبعا يا اخوان، ما يبدا يوم الا لين اشرب cold brew. هذه لازم اشربها كل يوم اذا جيت اصحى، اذا صحيت. قهوة مختصة. نعم. السلام، بشيركم لقيت جدول محاورة. ايوه. جايك الله يطول عمرك. يوم اني تكيت وبدأ تركي 2000 الموال. خير انت قهوة، خير انت يا والصورة يا كابتن. الله يلا يا والله حلوة. شوف يلا بيض الله وجهك. هذه والله الجلسة، والله العظيم بلا قهوة بلا اجل. والله العظيم شاي هذا زينة ما شاء الله. انت صرت تشرب شاهي؟ اشرب شاي كويس. 1 2 4 مويه. ليه؟ احنا 2 والمركبة ما تكفي. ليه 4؟ في 2 جايين. من هم؟ 2 ما وديهم يجون لكن قالوا اوه اللي دبل. الربع عندنا واحد ما يشكل. لا اله، تاخذك ساعة بس انا الحين تسولف. خل نرحب، ارحب يا ابو سعيد. الله حيه. الله يبقيك. عرفت يا ولد انت حي. اللي نجم بالناس. صح حلوة. الحمد لله الحمد لله. انسني وقت الرخاء واليا بلش تذكرني. كفو والله كفو. هلا ابو عبد الله. هلا يا ابو عبد الله. دقيقة خد. خبر يا ابو سعيد، خبر يا ابو سعيد. سلام الله. نروح الحين الملحم. يلا حيه. شلونك طيب؟ اقول ارحب بالصالح. كمل الحكاية على الحين، دور الحكاية. لا تنسون يا اخوان ورتبها subscribe واللايكات. بس وزنك زايد اليوم. نعم وزنك زايد. رجل يملى ذوبه، رجل يملى ذوبه يا رجل. هذا كان نفسه عانى الكرسي. لا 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 خلك تنشف. دقيقة. لا والله ما دقيقة. ايه لا انجليزي. صباح الخير يا اخوان. صباح النور. شلونكم طيبين؟ والله اليوم حنا عند محل كرك. يا بالها يا بالها كرك. كرك. اوف يا المكان واضح انه رايق. السلام عليكم، كيف حالك مدير؟ كويس. عطني واحد. وش في؟ السلام عليكم. الله يعافيك يا حبيبي. عطني واحد. وش تبى يا ولد؟ ها؟ ايش تريد؟ وش تبي؟ انت وش تبى؟ وش فيه؟ يعني شباب سوداني؟ سوداني ما ابغى. يا الله انا عاد كنت ما ابغى الا الفوز. في شباتي طماط؟ في طماط. طماط ايش؟ طماط. طماطم. في موجود. عطه واحد. لازم. okay يلا.